منذ 48 ساعة بث مقال على موقع الجيري بارت أثار حالة من الذعر الحقيقي داخل السلطة الجزائرية، مما أدى إلى ردة فعل متمثلة في إطلاق أبواقها لتشويه سمعة إعلامنا المحايد والنزيه. ففي غضون 48 ساعة ظهرت عدة مقالات على أشباه وسائل الإعلام الزائفة الجزائرية محاولة حرمان الجزائريين من المعلومات التي كشف عنها الجيري بارت في مقاله المعنون سري توعك داخل المخابرات الخارجية والعودة المحتملة للجنرال علي بن داود. هذا المقال أزعج الكثير من السلطات الجزائرية، حيث تجدر الإشارة إلى أن عتبة المسموح به قد تم تجاوزها في بيان نشرته سبوتنيك التي تبث محتويات بأكثر من 32 لغة. ففي مقال لسبوتنيك نيوز المنشور بتاريخ 30 يوليو في طبعتها الناطقة باللغة الفرنسية، اتهم المدعو العربي شريف والذي يدعي أنه عقيد سابق الجيري بارت بأنها أداة في يد أجهزة المخابرات المغربية والفرنسية. وقال هذا الكولونيل السابق المثير للجدل بأن الفرنسيين يبحثون عن شخص يتعامل معهم، والمدير الحالي لجهاز التوثيق والأمن الخارجي لا يناسبهم. وبالفعل فإن كاتب هذه التصريحات الهادفة للتشهير والمساس بسمعته الذي نقلته الوكالة الروسية بشكل غير أخلاقي هو في الواقع محتال وضابط طرد من المخابرات بسبب تورطه في العديد من القضايا الأخلاقية. ووجب التنويه أن المدعو العربي شريف لم يكن قط برتبة عقيد في المخابرات، بل ملازما وكان لقبه عبد اللطيف، كما لم يكن أبدا جزءا من الجهاز السري الجزائري، كونه يعمل في المديرية المركزية للأمن العسكري التي التحق بها سنة 1985 وعمل فيها بفضل قربه من الرئيس السابق للمنطقة العسكرية الثانية اللواء السابق كمال عبد الرحيم، كونهم ينحدرون من منطقة واحدة سوري الغزلان التابعة لولاية البويرة. لكن عدم كفاءة العربي شريف وميله للرذيلة لم تسمح له أبدا بالتركيز على وظيفته الحقيقية المتمثلة في المخابرات العسكرية، والتي عملت ولا زالت تعمل على حماية البلاد. ولا طالما غطى اللواء الراحل اسماعيل العماري على العربي شريف رغم كل مغامراته خدمة لصديقه اللواء عبد الرحيم كمال. ولكن مع وفاة اسماعيل العماري في عام 2007 تغير وضع العربي شريف بشكل جذري، وذهبت كل امتيازاته بين ليلة وضحاها بعد تقرير دامغ عدته أجهزة اللواء مهنا جبار الرئيس السابق للمديرية المركزية لأمن الجيش. الجنرال توفيق الرئيس السابق لدائرة الاستعلامات والأمن أحال في 2013 المقدم العربي شريف على التقاعد، ويحتفظ هذا الأخير بذاكرة مريرة وصدمة نتيجة هذا الطرد، كونه كان يأمل البقاء على عمله في الأجهزة الجزائرية. لكن دائرة الاستعلام والأمن مثل دائرة مكافحة الجرائم المنظمة والخطيرة التي كانت ملحقة بدائرة الاستعلام والأمن حتى 2013 قبل وضعها تحت إشراف وزارة الدفاع الوطني، لم تكن تريد هذا الضابط المخزي وسط ضغوطها ليغادر العربي شريف العمل في القطاع الخاص من خلال توليه منصب رئيس الأمن الداخلي لشركة الهاتف المحمول جيزي. علاوة على ذلك ظل العربي شريف مرتبطا بفضيحة سجن الصحفي السابق مراسل فرزمنتكات منصف آيت قاسي والمخرج رمضان رحموني، الرجل الذي أشرب على مقابلة الرئيس عبد المجيد تبون وأدرها. والسبب وجيه، فإن صديقته الحميمة هي فاطمة الزهراء، أين كانت سابقا مسؤولة على الخدمة التقنية بفرانس 24 في الجزائر العاصمة، لكن القناة الفرنسية أبطلت عقدها وقررت اختيار متعاونين جدد ومقدمي خدمات لتغطية الأخبار الجزائرية. وانتقاما لجأت فاطمة الزهراء لشبكة العربي شريف لتنظيم عصابة قضائية حقيقية ضد رمضان رحموني ومنصف آيت قاسي لتؤدي إلى سجنهم. لكن الحمد لله تدخل الرئيس الجزائري أصلح هذا الظلم الهائل، وظهرت الحقيقة وحقيقة العربي شريف أيضا. وتجدر الإشارة في هذا الصدد إلى أن شقيقة رمضان رحموني فتيحة رحموني أكدت في صفحتها على الفيسبوك المعلومات التي ذكرناها،
وفي منشورها كشفت عن هوية عشيقة العقيد العربي الشريف الذي تآمر رفقتها على العدالة والدرك للقبض على منصف آيت قاسي والمخرج رمضان رحموني وسجنهما. لكن حتى الآن لم يحاسب العربي الشريف المحرض الحقيقي على هذه الفضيحة المذهلة، فهل لا زال مشمولا بدعم شبكات رئيس أركان الجيش الراحل أحمد قايد صالح؟ يتساءل الجيري بارتس. ومنذ أبريل إلى ديسمبر 2019 اغتنم العقيد العربي الشريف دائما في رحلاته للخارج بلطوات القناة الأجنبية للدعاية للسلطة الجديدة التي فرضها الرئيس الراحل للمؤسسة العسكرية الجزائرية. وفي اتصال مع الجنرال بوعلام ماضي رئيس دائرة الاتصال بوزارة الدفاع الوطني، وهو سيني بوعزة رجل قوي سابق في إدارة المخابرات العامة الفرع الرئيسي لأجهزة المخابرات الجزائرية. واليوم أصبح العربي الشريف يتيم بدون عراب محاولا تأسيس حزب سياسي، ولا يحب الرئيس عبد المجيد تبون وينتقده بشدة في اجتماعاته السياسية، وهو موقف منطقي ومفهوم تماما، لأن العراب السابق للعربي الشريف وسيني بوعزة أراد فرض رئيسا للجمهورية آنذاك والمتمثل في عز الدين ميهوبي، خاسرا الرهان ومتحول لشخص غير مرغوب فيه. فمتى يتم توقيف هذا العقيد المزعوم؟ تابعونا يوميا عبر موقعنا algeriplus.com ومنصات التواصل الاجتماعي الجيري بارتس، مع الصحفي المختص بالتحقيقات والتقصيات عبدو سمار.